يسعد مسا الجميع. إن شاء الله يا رب تكون أموركم كلها بخير. اليوم الجمعة تاني جمعة من رمضان. بالصيام سبحان الله بيبقى النهار طويل، نحاول نستغله بالقراءة القرآن والعبادة، بس كمان بشعر إنه الصبح لما ببدأ مع النباتات بيكون نهاري في طاقة إيجابية كتير مميزة. فلهيك بحاول يوم الجمعة إني أسقيهم ورشهم بالمي وأخذ منهم شوية مشاعر إيجابية. الوردة البيضة هي عندي إياها كتير مميزة. بعد الرش بالمي للورق بنزل على التربة وبسقيها. هلا معظم النباتات ما بتنسقى الا مرتين بالاسبوع او 3 ماكسيموم، بينما مثلا النبتة اللي عم بسقيها هلا هيدي مرة كل 15 يوم. فانتوا من لما تشتروها اسألوا الشخص اللي باعكم اياها او افتحوا على جوجل شوفوا امتى لازم تسقوها. سبحان الله، هيدي النبتة طالع منها عرق جديد، يعني نفس النبتة طالعة وحدة جديدة صغيرة سبحان الله. بعد خلصت توضينا ونزلنا على المسجد. هذا المسجد اللي عنا بعيد عن بيتي حوالي 20 دقيقة. لأحكي لكم قصته. هيدا المسجد صاير على جهة اليمين، انك شايفين هالجسر، وراه على جهة اليسار في مول. صاحب المول كان بنى المول واخذ الارض تبع المول وارض المسجد مع بعض، يعني الارض اللي على يمين الجسر واللي على يسار الجسر. عمر المول وتوفى الله يرحمه. بنته قررت انه الارض اللي على يمين الجسر تعملها مسجد عن روح ابوها الله يرحمه. هذا على ذمة الراوي، في حدا من اهل البلد حكى لي هي القصة. المسجد بيجنن سبحان الله، بيريح القلب. فشوفوا هيدا المول والجسر وبعده المسجد. هي قررت تعمل مسجد بدل ما تعمل تكملة للمول. الله يجزيها خير، من أجمل المساجد. بكرة وأصيلا فبقوله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت بيده الخير. بعد ما رجعت على البيت هيدي نبتة الألوفيرا كتير صغير صار القصيص عليها ما شاء الله، كبرت كتير. فأنا بدي فرجيكم كيف بتغيروا القصيص لنبتة معينة عندكم. أنا من قبل كنت غير القصيص تموت النبتة فورا، بعد ما تعلمتها قلت فرجيكم إياها. أول شي بشيلها، عندي تراب وعندي ما بعرف شو اسمها المادة، هي مثل تراب مغذي، تراب في مادة مغذية. تمام. هلا أول شي حطيت بأرضية القصيص الجديد من المادة المغذية. تمام. وهلا ببلش اتعامل معها كيف اذا عم تفردوا خصل شعر مشربكة نفس الطريقة. بتفرفتوا الجذور شوي شوي، يعني لا تشدوا تخلوا الجذور تتقطع نهائيا. كيف اذا عم تتعاملوا مع شعر بنت صغيرة عم تفردوه باصابعكم نفس الشي. شوي شوي بتحلوا الجذور بينزل عنا التراب. طبعا رح اعيد استخدام التراب، بس اول شي بدي افركه. هلا جبت التراب العادي اللي انا مشتريته، كمان حطيت طبقة من التراب اللي فيه سماد والتراب الزراعي، حطهم اثنيناتهم لحتى صار كمية مناسبة، وبنزل فيها النبتة مثل ما هي. هلا اساس كل شيء اني حاوطها للنبتة بالتراب منيح تصير ثابتة، يعني اذا ضلت رخوة ما استفدنا شيء. فانا بدي اشيل كل كمية التراب اللي عندي، هيدا الباقي، واعتقد هي بحاجة لكمية تراب اكثر. خليت حواليها كله تراب وبكبسهم بايدي لحتى اتاكد انه الجذر ثابت بالارض. طبعا طلع معي كم قطعة ألوفيرا مقطعة، رح فرجيكم هلأ شو عملت فيها. كبستها كتير منيح لحتى ثبتت بالأرض وصارت ثابتة تماما، وسقيتها بالآخر وما شاء الله صارت بالجنة. هيدا القصيص بيسمح للجذور إنها تكبر. القصيص القديم كان صغير. هلأ القطعة اللي انقطعت من الألوفيرا رح فرجيكم شو عملت فيها. انتو بتعرفوا اكيد الجيل الصبار بيقولوله وفوايده. انا رح اقطع قطع الالوفيرا، رح شيل منها جيل الصبار استخدمه، ورح خلي هي القشرة الخضرة كمان رح استخدمها. تسحبوها بكل سهولة بقفا السكين، مو بوش السكين، بقفا السكين سحبتها كلياتها. كل كمية الجيل نزلت معي. تمام. هن 3 قطع
هلا القطعة الخضراء الخارجية رح اقطعها قطع صغيرة وخليها على جنب. هلا فرجيكم اخر شي شو عملت فيها. ضل عندي هلا الجل بالكاسة. هيدا الجل فيكم فورا تستخدموه، تحطوه على بشرتكم، على ايديكم، على وجهكم. انا رح ضيف له شوية اضافات. عندي زيت اللوز الحلو، هيدا كله بجيبه من عند العطار حتى تكون مواد اقدر استخدمها. ماء الورد يعني مواد موثوقة. عندي زبدة الشيا، استخدمت ذرة صغيرة منها لأنه هي ما كتير بتدوب بسهولة، يعني ما بتمتزج مثل باقي المكونات. حطيت فوقها نقطة زيت زيتون. طبعا أي زيوت موجودة بالبيت، يعني أي زيوت طبيعية بقدر استعملها، أنا هيدا الموجود عندي. حطيت فوقها جليسرين، هيدا جبته من عند العطار. الجليسرين روح عنه، هو أكتر مادة مرطبة للبشرة سبحان الله. هلا عندي كبسولات فيتامين اي، بفتح الكبسولة وبنزل اللي فيها فوق المكونات. لا تنسوا تدوروا على الجليسرين، للي ما بيعرفوا دوروا عليه على جوجل وشوفوا فوائده بتجنن. بأي خلاط صغير أو خفاقة يدوية خلطوهم ونزلوهم، اعملوا منهم ماسك للإيدين للوجه. كتير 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 مفيد وكتير صحي. أنا دايما لما بيطلع معي أي قطعة من الألوفيرا مقطوعة أو مكسورة بستفيد منها، ما بكبها أبدا. سلم ايديا للنبتة شو عطتني. هلأ القطع الخارجية الخضراء هي أفضل سماد للنبات سبحان الله. بس مثل ما هن مقطعين حطوهم على التربة بس، وهن لحالهم رح يتحللوا ويصيروا سماد للتربة. سبحان الله مفيد جدا، ما بينكب منه شي نهائيا. أي زريعة عندكم أو نبتة. وهلأ بما أنه عندي أكل اليوم رح نجيب أكل جاهز، فأنا رح أعمل حلو على السريع. خطرت على بالي فجأة، لا عندي قشطة ولا عندي غراض الحلو. قلت يلا يا بنت. حطيت حليب بالطنجرة، لما صار دافي كتير حطيت عليه فنجان خل وخليته يفرط وصفيته. عملت القريش أو نحن بنقله حليب فرط. حطيته بالمصفاية وتركته على جنب. احفظوا معي المقادير لتاكلوا أطيب قطايف في العالم. كاسة وربع طحين، ربع كاسة سميد ناعم، معلقة سكر، نص معلقة خميرة، نص ملعقة بيكنج باودر، كاسة مي، وفوقها شوية مي يعني أقل من الربع، لا توصلوا للربع. ربع كاسة حليب حليب سائل، رشة صغيرة ملح، ونص ملعقة خل. هاي المكونات بنخلطها بالخلاط كتير كتير منيح. بتركها من 20 ل25 دقيقة على جنب. بعد 25 دقيقة ضيف عليها نص ملعقة بيكنج صودا، هاي الكمية اللي شايفينها. وبرجع بخلطها بالخلاط مرة تانية، بتصفيها وبكفي كمية في الخلاط. وبعمل بعد القطايف مثل ما قلت لكم، أنا لا عندي غراض القطايف ولا حاسبة حسابي، بس قلت اليوم بدي أعمل قطايف، بدي أعمل قطايف. بس حطيتيهم بالمقلاية لازم يكون الحرارة وسط. المقلاية حامية بس الحرارة وسط. فورا لازم تظهر فقاعات كتيرة وواضحة، بس ظهرت الفقاعات معناها القطايف نجحت. حبيت فرجيكم الوش والقفا. مثل ما بتعرفوا بنغطيها فورا، بنشيلها عن النار وبنغطيها بقطعة قماش. يعني كل شي جربت وصفات بحياتي ما طلعت معي القطايف هيك. عن جد طلعوا بجننوا حرفيا. وللحشوة فوق الحليب اللي فرطته حطيت علبة قشطة صغيرة كانت عندي بالبراد، وحركتهم منيح وحشيت فيهم القطايف. رح فرجيكم كيف حشيتهم. وعلى وشهم قطر. طلعت أكلة حلو بسيطة بس طيبة كتير كتير كتير. وعن جد إذا جربتوها اكتبوا لي بالتعليقات.
يعني صحيح أكلت حلو على غفلة ومكسرات حتى ما حطيت لها، بس طلعت بتطير ضمانات العقل. جربوها وادعولي. يوم الجمعة كله بركة، الله يجعل أيامكم كلها بركة، والسلام عليكم.